واعرف الدنيا. هلو هلا قد نورني. How are you? How are you too? وين تحلي؟ يا بعد جدتك شلونها؟ مو زين. الحمد لله. علي جدة يسوون حسابات باسمي. اي بجد سلمهم بيد الواحد اللي له شريك وروح ابوي ياخذ حوقته. ويهددون بالبنات يا جدة. خليهم يولون يروحون لك فدوه جايبهم هناك وروح ابوي انا اصير لهم جدلي وكظنهم بوكسات وين اللي يوجعهم وانحلب ويطلع لهم. قل لهم جدتكم نعناعه حذرت من انذرت وروح جدتي ذي سعديه الله يرحمها ما شايفه قبرها وين دافنينها وروح ابوي اطب لهم لجوات ترى عارف شو اسوي بيهم. جدة يحجون علي يقولون هذا سيتاو يستفز البنات. اي بجد خليه يولون جايشين الواد ما تعرف كل زين تعرف حسابه وتعرف شنو انت يا بعد جدتك جايشني فالتو كل من له يهلجوا وقالانه. اي والله جد انا لا قرايه ولا كتابه دوم. او روح ابوي مالك شغل انا حط لك محامي ب 950 بالاقساط واوفي من الدين مالك تقاعد ويا السلفه. جدة شعر ناوي علينا ويا قشره. خافوا يعينون بيك يا بعد جدتك شلون يا غير خلي لك محامي. جدة الكاتب الله نعم الله. لا جد ان شاء الله ما يصير شيء تبغى انت ودولة سيتاو تتمدد وروح جدتي. يا بعد شد فانكي وسام هيرلي. اي والله سام هيرلي بعلاقه حط يا بعد جدتك اسدس فيه بلي شاوي له طوشني. جدة بس اذا دبون جوا ابو مزعبل بعد ما حد يعرفنا حتى المتابعين ما يعرفوني. وروح ابو زعبل وانت ما محدثني يا بعد جدتك انا اجيك مفرع ذب الشيله وذب العبايه واطب لهم هناك واسوي جوله وروح ابوي اجيب لك واسوي لك اثنين بشوش غدا. انت بس لا شيله تمثل على روحك تريد ابو زعبل يا بعد جدتك ليش ما تخليها ابو بغريب؟ اذا تجيب لي بشوش يطقني بطريج. لا جده وروح ابوي بشوش بمكله الخبز ما خليت الناس ذات بالنهار بتاتا. اي والله وخضروات ادبر الكرفس. يبا جايشين ادري بشيه تريد تسوي كباب. طيب جده شو قال لك انا غير ذاك اليوم رحت لزياره. اي والله يا جده وصعدت بهاي اللي يسمونها ستارخس. اي يا جده تقمط. اي والله يا جده عود انا شنهي اسم الله عليك تضايقت وردت اروح للتواليت. اي والله يا جده وانا صحت على السايق هيك الساعه 2 ونص بالليل قلت يا جده ما تقبض كلش تضايقت ابدا اروح للتواليت. طيب يا جده واشوف لك الوليد مصقصق فاتح الجوفات عيونه قلت لا انا اخوك هذا مات بعد ما بيها مجال وبس حاجه العبريه خاف ان ينقلوا بها بعد جدته. اي والله يا جده وهناك ولا غاد ولا شاف له واحد يوزع فلافل. جده تحسب يوزع فلافل وكباب ولنا صاح العبريه اطبقوا لنا في الفلافل وكباب خوش لفات. طيب قلت له منعوني الوالدين كانوا ولك جدتك وبي سكر وبالضايغه ورد تنزل للتواليت عاد ايش ما وقفت. قال جده جبت الطريق كله يا تواليت يا تواليت يا تواليت يا تواليت يا تواليت يا تواليت. اي انت جات ايش مالك يا بعد جدتك وين انا مسوي لك ابوك راسك جا غير بالتواليت تضبجني. جدي ها بروحي يدك اقهر بروحي. طيب جده ما حرم والواد بتحكي علي ويقولون ايش مالك عيوز وتغني. جده وحده ويا جره طويله. يا بعد جدتك وشو غريب هالمزرفات وباكات وبيه الريحه تفتك. اي والله تدلل. اي يا جده. جده اقهر بروحي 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 علي مان. خيب جده واعرفوا الدنيا ما تسوى. جده تروح ترجع وتجيب الهوى. جد انا قوة صبر بروحي واقول الدنيا حلوة. بالضيم يا جدة بالضيم كأنك مصغول وروح ابوك. اي والله يا جدة. يا ابويا شو اسوي يا جدة كله من ورا الملحوم. المرحوم. اي والله يا جدة خلاني بالضيم يا تشهد علي. طيب يا
جد الله هناك ما خضرت ما قال هاي نعناعه وين تودي يا اهلي عيشها. طيب جد جابالي جوقه مالي فروخ كل من يقول يا مرتي وانا ظاله بالطيب ما حد يا مع جدتك الطيبه وادعي لك. اي والله النهار كله ودك اقهر بروحي. ايوه بروح قايبين بروحه عليمه واعرف الدنيا خلاف جويس ما تسوى وروح بروح ماذا بالضبط. تحياتي الك جدي وتحياتي لاهل العماره كل الحلبي متابعين. الله يسلمك جده يحفظك محفظ. ايوه الف لحم على والد. طفيت راح اروح انام لان باكر خدمه اريد اروح اوقف في الموكب على الشارع على مود انزل زوار. انا مو شوي نحصل زوار. اوكي جده ماجورين ان شاء الله موفقين مغندما. يلا بيضا جده واسير الدور نجي بعد امك وكلاوي. بعد قلبي بعد قلبي. تحياتي